كل عام وأنتم بخير. كلش مشتاق لكم وحاب تشوفوني بالموسم الجديد من خان الذهب. واللي حب حياة أحب أقول له ما بقى شيء وراح تشوفها. تابعونا.